شو هاي؟ شو قطع؟ لك لا مو صورة التسعينات. لك لا. الثمانينات، جيل لك طيبين. اسمع يا رئيس. ذكرتوا هدول الصور؟ لا. ايوه انت جلس قعدتك. شو بدي جلس قعدتي يعني؟ شو أيوة. بدي okay. فينا نرجع لنفس العفوية اللي كنا فيها. خذ خذ هيك والله بعد، خليك مثل ما انت نانسي. بدنا نرجع لنفس العفوية اللي كنا فيها برا لو سمحت. نفس العفوية؟ هذه إن شاء الله نحن عم محشي ولا نتصنع. يا برا؟ شو رايك باجرين خروف؟ لا، ما هو الحديث هو بخليكم تعملوا اشياء بالصورة هيك عفوية كثير. يلعن اسنان العقل بل بينوا ولا على المحشي. الطبخة، راس العقل طلعت على الضحكة، ما هيك؟ تعال ناخذ بعض. تعي لهديك الجهة. إيه انا والله. بحب هذا هذا الجنب مبين. عادي، كل مين بحب هون هيك. okay. دقيقة. شو مع ضحكي؟ لا لا خليكي معي يا مدام. ايوه هلا اليبرق. اليبرق. اسا اليبرق، مش هلق، اسا بتقول. اسا اسا بس يلا تفضل. اخذت عم ياخذ عم ياخذ. اليبرق والمحشي عملوا صور غير شكل. عملوا صور غير. لما بدك تضحكي جوزك بالصورة يعني لازم تسكي له اشياء هو بحبها. طبعا طبعا طبعا. خلصنا صور بهدول اللباس؟ خلصنا. بعتقد ايه بكفي هون بهدول. شوف شوف. طيب. شوف شو فخمة. الله. كثير فخمة النظرة، position. فكر نعملها هيك. ايه. والله بدها. لانه مو مبين style نا من تحت. كثير حلو. يلا شو بدنا نعمل هلا؟ نغير؟ طبعا خلصنا تصوير بهذا ال look الثاني. هلا الثالث رح يكون بيج وزيتي. فكرة اعمل شعري wave. يا حلوين يا غرام. خلصنا بهذا اللباس، نلبس اللون الزيتي، بس شو نعمل بالميك اب؟ شو بدك؟ والله ماني عرفانة، ما بعرف. خليني البس، لا خليني اخلص الميك اب بعدين البس. بدي زبط كمان شعراتي، نعملهم wavy ولا ارفع؟ ماني عرفانة. اعملي wavy. wavy. اعمل لك wavy؟ بدي ياخذوا وقت لما نشوف. ايش اخذتي وقت؟ والله لازم اغير لأن كل الشعر يكون سبل. حمله مرة ثانية أكيد هيك عند الغرة. حبيت أحط تحت العين أخضر، اقترحت عليه غرام، قالت يعني نضيف شيء أخضر مع إنك أنت لابسة لون زيتي يعني، فكتير حلو. هلا هي حبة تعرض، شو رأيكم؟ أنا ديك المرة حطيته بقلب العين. أول ميك اب حطينا بيج بقلب العين، ما حطينا أبيض، فكرته ما حاطين، بس أنا كنت حاطة بيج بس كتير خفيف. أيوة هلا عم نعمل شوية رتوش. الحمرا نخليها غرام. ايه بقى ايه مع اللون ما راح نغير هلا، بس بنعدل عليها. طيب يلا. شو عم تاكل ريتشو؟ كل يوم عم تشوفونا عرض ازياء. ما فتحته لانه رح ينزل. يستر على عرضك لا ينزلوا شعراتها اذا بتريد. الله يخليك. شعراتها لا ينزلوا كرمال الله، بدنا نصور. اذا نزلوا شعراتها انا باكلها. صار ساعتين. كان شو؟ ايوه على فكرة نزلوا خلص، نزلوا نرجع نقعد لبين ما نقوم من هونيك لهون نكون نزلوا. شو دخلنا نحن؟ بقي عنا اخر، بدلنا اخر كم صوره، okay اخر 500 صوره، ما عنا كثير والله. من الصبح كنا واقفين على رجلينا، تعبنا نحن وهالزلمه ومنوش تعبت. هن النسوان عاملين هيك معلم عم يعملوا الميك اب. اي والله العظيم نحن لا اطلع البوس ونصير خالصين، سشواري نفسه ما عملت شيء انا. نحن اسرع يعني، انا بطلع بقول لها قبل بدقيقة ما تخلصي خبريني، بتقعد ساعة لبين ما تخلص. ها؟ بس غيرت الجاكيت. لا والله غيرت، شلون بس غيرت الجاكيت؟ ما انت اللي عم تصورني. كيف بس غيرت الجاكيت؟ بدراسك. كيف بس غيرت الجاكيت؟ بدل التيشيرت كله كله كل شيء، كل شيء. 3 ثواني. 3 ثواني عكسهم هن. يلا team ريتشو للستايلات. بالنسبة لي أحلى شيء هو هلا أنا ولا نانوش؟ أنا وأنتي. والله كلهم حلوين بالعكس. إيه. الزهر والازرق. لا. بس هذا ال make up فيه شيء عملت هيك عدلته تعديل بس شو أخضر، يمكن صار وصار الاخضر وفي لمعة للحمره، ما كانت matte، الله يرحمها. لا، عملنا لمعة بال look. والله؟ بلا. ما انتبهت. ما انتبهت؟ بس هذا ال look احلى شيء رح يطلع بالصور بحس حاسة انا. انه هذا اللون اول مرة بلبسه، فلازم هيك. لا، بس هو لابق لك، ايه. ايه، هلا انا لبسته بس ما كنتي انت منسقة معي. لو طلعنا اثنيناتنا نفس الشيء مو احلى؟ لا. لازم تكون هاي الكسرة. عكسنا. جيني طالع انا هون. هلا كمان ما مبين، هاي المراي ما مبين عليه، ما مبين، ما مبين. حط لهم هون ال stand، فيك تحط لهم اياه. okay خلص، ما احنا رح نشوف هيك الصور. هيك، شوفوا هيك. ها هيك. شو رايكم؟ لا، كثير حلو. شعراتي ما حمد ايدي الأسود، عليهم. برايك لو رحنا بيج هون، بس بيج على بيج ما لا، شوفوا هلا انا بس خلينا على شعري الأسود. رح اعمل له هيك هيك، ممكن. فيك انت هلا خدي الصور هيك، وبس بدك تغيري بتعملي هيك. هو هيك. احسن ما تعملي بس هيك بس وترجعي دبوس هيك. اسود من فوق. دبوس حماتي هلا عروس. عرفتي؟ عشان اسحبك شوي شعري. حماتي اللي هي حياتي، الله يعطيك العافية يا حماتي. طب ليه عم تطلعي على الدرج؟ يلا رياضة رياضة. لا لا، احسن لها رياضة، معلش معلش، انسوا الاسانسير. I love you. يا عيني عليكم، عملوا لي هذا ال look كتير حبيت اللون، الاكسسوار لبسنا هيك، حطيت بقلب العين شوية خضار. هدول من الكواليس. شو رايكم؟ حبيتوا شعراتي؟ هلا ما رح اعمل لهم شيء، عن جد wow حبيت اللون كتير. برفع شعراتي شوي هيك، شو رايكم؟ بس مو هلا، بدي اخذ صور بدون ما ارفع. بس شو رايكم؟ ماما كتير حبت ال look، حبت اللون، حبيت. شوفي، في خاتم اخضر صحيح، بتعرفي ما سوارة كمان. هاتيهم والله لشوف. لشوف. الاسوار. ما صار كتير. شيلي هذيك الاسوار، شيلي هذيك الاسوار من ايدك. بيكون كل ال look. غيرتي جننتي، كل شوي بتنزل. خلصنا. 1 2 3. حسسني برومانسيتك. okay، كونوا اقرب لبعض بعد، يلا. okay، انا المشكلة اذا اللعبة بشعرها تبع بعرفش عشان تصير تقول معلم، انا شو بدك اعمل يعني؟ انا شو بدي اعمل؟ يا اخي نحن الشباب والله مساكين، ما عندنا حركة فهم. يا رجولتك يا رومانسيتك، نقي. شو؟ يلا. يا رجولتك. بس خلونا نرجع شوي لورا. okay، ليش عم يلا. تمشي انت صحيح؟ هو عم يقول okay يلا، 1. okay okay. طلعت رومانسيتي. دخل امه بشعري. شو يعني؟ لا، انا قصدي شو يعني؟ حطيت على الشعر.